السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة دار داركم مع أم أمين. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم الفيديو في أحسن حال. اليوم الوصفة خفيفة ظريف، déjà راني دايرتها في القناة ولكن بغيت نعاودها معكم ناس اليوتيوب وناس التيك توك. اللي ما عندهاش تيك توك تاعي راح نحطها لكم في صندوق الوصف، والناس اللي راكم في التيك توك اللي ما عندهاش قناتي راح نتلقوها في ال compte تاعي. مرحبا بكم كلكم. كيما شفتوا درت زوج كيسان تاع سميد متوسط، انا ما درتش الرقيق، عندكم رقيق ديروا رقيق. كما قلت لكم زوج كيسان تاع سميد متوسط مع كاس متوسط، هذاك النوعية الجيدة دوك نوريكم paquet، مع كاس نتاع الفرينة وثلاث كيسان وربع، ماشي نص، انا درت نص mais نتوما ديروا ثلاث كيسان ونص وربع plutôt، سمحوا لي. مغرف صغيرة تاع الملح، مغرف كبيرة ماشي معمره تاع خمارة، مغرف كبيرة ماشي معمره تاع سكر، وتخلطوا مليح كما راكم تشوفوا كلشي راه واضح في الفيديو. خلطت بال fouet، من بعد نجيب ال mixeur ونميكسي كاع هذاك ال mélange تقريبا 3 دقائق حتى 4 دقائق. كل ما تميكسو كل ما يكون احسن. تقدروا ديروا بسميد رطب، انا درت بسميد moyen اللي كان عندي ويخرج لكم روعه، وراكم شفتوا النتيجة في اول فيديو. من ميكسيت 3 دقائق حتى 4 دقائق زدت كيس تاع la levure chimique ولا خميره الحلوى ونخلط مليح، ما نخليش يريح، انا ما نخليش يخمر. تمتم نبدا نطيب، ندير الطاجين تاعي يحمى ونبدا نطيب مباشرة. هذا هو semoule كنزه اللي نخدم به moyen، نوعية جيدة ما شاء الله. هنا كنت بديت نطيب وانا حاسبه راني نفيلمي، كما راكم تشوفوا يخرج مثقب وما شاء الله وخفيف ما شاء الله. ديروا مقلة تاعكم اللي ما تلصقش، انا عندي طاجين ما يلصقش، ما ندير لا دهان لا والو، نبدا مباشرة نطيب كما راكم تشوفوا. انا نزيد كاع نزيد النار عادي ونكب ال liquide نتاعي، من بعد نقص له غير شوية. هذا هو البغرير تاعي، ما بغيتش نطول لكم بزاف la vidéo، surtout que كنت غايبة على القناة. نتمنى منكم غير حاجة، ديروا لي like واشتراك اللي مازال ما اشتركش في القناة، والى عجبتكم la vidéo bien sûr بارطاجوها مع الناس اللي معاكم. هذه هي la vidéo تاع نهار اليوم، كما قلت لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نقول لكم تهلاو في رواحكم، تهلاو في الناس اللي يبغوكم. سلام.